بتاذيني اذيه، لكن احنا شيء طبيعي يعني. يا شيطان، حتى انا ارسم ولا في المراية الذكاء الاصطناعي عشان يرد عليك. يا شيطان ابن الحلال، يا اخي نحن شعب طيب جدا في رمضان قاعدين هنا، وفي ناس يوم عمره، وناس مشوا مكة، وناس قاعدين في العاليات، وناس في الزرداب وبيدعوا ربنا سبحانه وتعالى عشان ربنا سبحانه وتعالى يكرمهم، عشان منتظرين ليلة القدر، منتظرين ليلة القدر، تمام؟ ودعاء جميل جدا، والناس مرتاحة. كان من اجمل الايام، الناس كلهم بيحكوا السودان اجمل رمضان كان مر على الناس في السودان رمضان ده. المنقه كانت متوفرة، السكر كان متوفر، حاجة كانوا مرتاحين جدا، كلهم يعني اهل السودان كانوا مبسوطين من الشغلانيه. فناقشته قلت له ابن الحلال الكلام ده كيف؟ قال لي يا اخي ابن الحلال، يا اخي انا من 200 شفتني انا طلعت في رمضان. هاي بالله عليك الرجاء ده الذكاء الاصطناعي طبعا برد عليه من ناحية ثانية، بالله رجاء يعني ما تلبس هنا انا اولادي، ما تصبت فينا، شوف لك صبته ثانية مش فيها. انا ما بقع من رمضان اصلا، انت عارفني يعني. فالشاهد في رمضان، الشاهد في الامر، انتم شباب ما شاء الله، يعني مستقبل قدامكم تستخدموا التكنولوجيا.